هلو، أهلا بيكم في قناة Let's Learn English. النهاردة معانا الفيديو بيتكلم عن إزاي أذاكر لابني أو بنتي كونكت أو كونكت بلس. المنهج فعلا رائع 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 جدا. المنهج القديم اللي هو Time for English ده كان سهل بسيط قوي، ما كانش فعلا بيضيف للولاد حاجة. إنما كونكت سواء في primary 1 and 2 and 3 او في البريب بعد كده هنلاقي نيو هالو. الدنيا بقت مختلفه قوي. ليه؟ لانه بيركز على الانجليش كلانجوج not curriculum. يعني الناس اللي بتركز في المواد اللغات على انه درس منهج وخلاص، لا ده غلط. المفروض ان احنا بندرس لغه، والكلام ده انا اتكلمت فيه في الفيديو اللي فات. طيب ابدا منين؟ انا مش فاهمه حاجه في كونكت او كونكت بلس. احنا معانا النهارده كونكت بلس برايم 2. اوكي، بس قبل ما ابدا الفيديو ما تنسوش لو الفيديو مهم بالنسبه لك وعجبك اللايك والشير والسبسكرايب للقناه عشان اي فيديو يوصلك مني جديد. تمام. خلونا نبدا الاول. كونكت بلس ده او كونكت بصفه عامه بيركز على ايه؟ اللغه بتركز على vocabulary وعلى اللانجوج او على الجرامر اللي بيتعلموا منه، بيعمل ريدنج فيها، بيقرا فيها، بيسبيك كتير جدا، سبيكينج كتير جدا، بيتكلم كتير، ولسننج. الحاجات دي مهمه جدا في اي لغه بنتعلمها. طيب انتوا ده البي دي اف اللي بيبقى انا معايا بي دي اف من الكتاب، انتوا بيبقى معاكم الكتاب بتاع الولد او البنت، بيبقى فيه السيكونس، الترتيب بتاع اليونتس كده زي ما انتوا شايفين البيج اللي قدامكم دي. فلو انا كبرتها عشان تشوفوا كويس معايا، هنلاقي اليونت اهو. مثلا يونت 1 اسمه ready get set and go او go على طول. تمام. اليونت الاولاني ده فيه ايه المفروض انا احفظه لابني؟ انا مش عارفه اطلع مفهوش زي المره اللي فاتت كده فوكاب ورا بعضها بتاع تايم، فانا عايزه احفظهم بقى واكون خلصت. هو بقى السيكونس اللي بيبقى قدام ده هو بيعرفك ازاي تذاكري لابنك او تحفظي لبنتك الفوكاب اللي مطلوبه ايه. فاحنا مثلا لو شفنا ان في يونت 1 هنلاقي المفروض ان هو يتعلم يقول جود مورنينج. فلما يقول جود مورنينج في الصبح فاحنا نرد نقول جود مورنينج. لما حد يقول لي جود مورنينج اقول له جود مورنينج. لما حد بعد الظهر يقول لي جود افترنون اقول له جود افترنون. طب بالليل جود ايفنينج فاقول له جود ايفنينج. طب وانا داخل انام اقول له جود نايت، والشخص اللي قدامي يقول جود نايت. تمام. فدي اول حاجه اللي هي الجريتنجز، تحيات. دي المطلوب من الستودنت بتاعنا ان هو يكون عارفهم، يقولهم ويكتبهم ويحفظهم. طب وايه كمان؟ عايز اسال حد عن ازيك عامل ايه، اقول له how are you how are you، وهو بيقول لي I'm fine او I'm okay او thank you. تمام. I'm fine thank you، I'm okay thank you. طيب لو انا مع حد واحنا خلاص هنسيب بعض فاقول له ايه؟ see you later see you later او see you soon. اهي see you soon. تمام. يبقى احنا كده عرفنا في الجريتنجز، في التحيات بقول ايه، وان انا عايزه اسلم على حد اقول ايه، وان انا لو هسيب الشخص ده وهمشي هقول له ايه، اللي هي see you later او see you soon. طيب بالنسبه للفوكاب المهمه اللي المفروض الستودنت يبقى عارفها، كلمه child يعني طفل، جمعها children grandchildren اللي هم الأحفاد grandchildren. parents الparents اللي هم mom and dad father and mother parents. grandparents cousins اللي هم ولاد عمي أو عمتي أو ولاد خالتي أو خالي. man راجل. woman ست. طب والأفعال اللي عندنا في اليونت؟ eat يأكل، drink يشرب، play يلعب، ride يركب، walk يمشي، drive يسوق، make يصنع. وكمان المفروض ان هو يحفظ النمبرز من 1 ل 100، يعني يحفظ 1 2 3 4 لغايه 100. اوكي. طب ولو دخلنا في اليونت هنلاقي ان هو ذاكر الساعه.
يعني المفروض نعرف لو الساعة مثلا 4 بالظبط نقول it's 4 o'clock، لكن لو قلت 4 ونص أقول إيه؟ it's half past 4. أوكي، فهنعرف إن half past معناها ونص. تمام. ونست العشة، وكابس اللي هم البيبيز بتاعت الأسود، الأشبال الصغيرة. يبقى الحاجات الفوكاب اللي هنا دي مهمة جدا، علشان هي لمالي كده اليونت فيه ايه. طب لو دخلنا على اللانجوج، او المفروض ان هم يتعلموا ايه الجرامر بتاعهم، بيتعلموا في اللانجوج بتاعت اليونت ده البريزنت سمبل. يعني مع هي وشي بحط الفيرب اس، فاقول he eats breakfast او she eats breakfast. يعني حط اس هنا عشان مع السنجلر اللي هم he and she. اوكي. طيب والنيجاتيف بتاعه اللي هو he or she doesn't walk. doesn't يعني هنا انا استخدمت doesn't عشان اعمل نيجاتيف، بس ال doesn't دي عملت ايه في الفيرب؟ خليته في الانفينيتيف. ليه؟ لان انا ما ينفعش احط doesn't او does وبعديها s. no. ال does دي بتاخد الاس من الفيرب، فبتخليه في الانفينيتيف بتاعه. يبقى ده اللي المفروض ان احنا نتعلمه في اليونت ده، البريزنت سمبل مع السنجلر بنحط اس مع الفيرب. طب وفي النيجاتيف بنحط doesn't plus infinitive. اوكي. طيب لو احنا عايزين نعمل question، فببدأ ب does وبعدين بحط ال he او ال she او السبجكت اللي عندي وبعدين بكمل الجملة. يعني does he or she bring tea؟ فجاي واعمل ايه؟ بعمل yes or no وبعمل scissor بين ال does وبين السبجكت. يعني بقول yes he أو she حسب اللي هم مديهم لي في السؤال does. طب لو قلت no أو no وأعمل scissor no he or she doesn't. أوكي. يبقى كده في اللانجوج اتعلمنا إيه في اليونت ده؟ البريزنت سمبل مع السنجلر بياخد s، في النيجاتيف doesn't plus infinitive، في الكويستشن ببدأ ب does والإجابة بتبقى yes or no. طيب إيه المفروض كمان أتعلمه من اليونت؟ أعرف الفرق بين need want. لو قلت I need to drink water غير أما أقول I want to eat chocolate. I need معناها إن أنا محتاج حاجة ضرورية، يعني أنا ما أقدرش أستغنى عنها. يعني I need to drink water يعني ال water بالنسبة لي is so important so I need to it. لكن لو قلت I want to eat chocolate فدي رغبتي، يعني مش هيحصل حاجة لو ما أكلتهاش. اتفقنا؟ طيب أنا برضه عايزاكم تبصوا معايا على اليونت. لو دخلنا فيه كده خلصنا السيكونس اهو، وندخل على اليونت أعرفكم بس شكله هيبقى عامل ازاي. ده لسه remember اللي هو بيعمل ريفيجن كده. وبعدين دخلنا على يونت 1 اهو، شايفينه look listen and say. اهو هو هيسمع good morning هاني how are you؟ فهاني قال لها good morning Mrs. Sarah I'm fine thank you. يبقى دول الحاجات واخدين بالكم اللي احنا اتفقنا عليها في البداية. good afternoon يوسف how are you؟ قابلته بعد الظهر بقى فقال لها good afternoon Miss Mona I'm fine thank you. وابتدى يتكلم عن الساعة it's 2 it's هنا كام؟ ينفع أقول 2:30 أو ينفع الطريقة اللي هم واخدينها أقول it's half past 2. okay it's time to go home. وبعدين هنا good evening وبعدين الساعة اتكلم عن الساعة اللي هي I get up at 7 o'clock لو الساعة sharp بالظبط، أو أقول I get up أو I eat my breakfast at 7:30 الساعة 7:30 اهي. تمام. وبعدين لقينا السؤال بتاع does، شايفين اهي does she get up at 7 o'clock؟ yes she does or no she doesn't. وكذلك هنا برضو عامل سؤال yes or no بيأكد على النمبرز اللي هي count to 100 عد لغاية 100. والفوكابولري اللي هي بتاعت الفاميلي التشايلد والجراندبا وجراندما وهكذا، ومديني اكسرسايز عليها وده اكسرسايز برضو عليها. ودي ريدنج المفروض ان هم هيقروها، هيسمعوها وهيقروها علشان يتعودوا ينطقوا انجلش. تمام.
وبالتالي اللي احنا خدناه في البداية هو من أهم الحاجات اللي تعرف مامي أو تعرف الأم اللي بتذاكر لابنها أو بنتها نبدأ إزاي من كونكت. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب عشان يوصل لكم كل جديد مني. See you next video. Bye.